السلام عليكم في مطبخ منال للطبخ والحلويات. إذا حبيتوا يوصلكم الوصفات ما عليكم إلا الاشتراك بالقناة. سلام سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في وصفات منال، دائما مع الوصفات الجديدة. عندي فواكه مجففة كما راكم تشوفوا، برقوقه، مشمش والزبيب. عندي نحكم برقوقه نديرها وحدها في bol، وندير المشمش والزبيب ثان وحدهم، نفرغ عليهم ماء سخون طابخ يغلي، نفرغهم ونخليهم على جهة. ومن جهة اخرى في الطاجين اللي راح نطيب فيه نحط ملعقة زبدة وكيله سكر كما راكم تلاحظوا، وزوج كيلات ماء سخونين هكذا زوج كيلات. ومن بعد نزيد هذيك الفواكه المجففه، زبيب ومشماش، ونخلط ونزيد عود قرفه ونخليهم يطيبوا. ومن بعد ما يطيبوا نص طياب كما راكم تشوفوا، نزيد عليهم هذيك البرقوقه اللي كانت في الماء السخون، ايا ونخلوها ثاني تزيد تطيب. ومن بعد نجبدوها ونزيدوا عليها شوية مزهر. راه الحلو تاعنا واجد، شوفوا هكذا، شوفوا معايا النتيجة النهائية. ال sirop تاعو كيفاش جا عاقد وجا حلو، والله الله عليه. الطاجين الحلو تاعنا راه واجد بدون لحم، جا بنين جا هايل. شهيتكم في الجنة، bye. ما تنساوش les j'aime.